هتحمل الملف دوت من الريسورسز بتاعة المحاضرة، تسحب الملف تحطه في folder sprites. الملف دوت فيه صورتين، فاحنا عايزين نعرفه أو عايزين نعرف يونيتي إن الملف فيه صورتين وإن هو عايزينه يقسم لنا الصورتين لوحدهم. فنيجي نغير single ونخليها multiple، ندوس على sprite editor، نعمل apply، نيجي للsprite editor هنا هنلاقي كلمة slice، هندوس عليها هنخليها automatic، نعمل slice، هنلاحظ إنه قسم لنا الصورتين بالظبط، مفيش مشاكل، ندوس apply. الصورتين دولت في نوعين من الحاجات اللي ممكن نديها للاعب. هنستعمل ديت إنها تبقى عبارة عن HP، بتزود ال HP بتاع اللاعب، وديت ممكن انت تستعملها في إنها تزود الدامج بتاع اللاعب. هنيجي اللي بتزود ال HP، هنتأكد إن السورتنج لاير بتاعها bullets and powerups عشان تظهر للاعب. ممكن نخلي السكيل بتاعها 2 و2 أو 1.5 و1.5 في الإكس وفي الواي. احنا عايزينها أول لما تصطدم باللاعب أو أول لما اللاعب يروح ياخدها تختفي وتزود ال HP بتاع اللاعب، فاحنا محتاجين نحط عليها كولايدر علشان نعرف إذا كان حصل تصادم ولا لأ. هاجي أحط عليها box collider 2D، وأحط عليها برضه rigid body 2D، بس هخلي rigid body gravity بصفر، والبوكس كولايدر أخليه as trigger. دلوقتي عايزين نكتب الكود بتاعها، فنيجي في folder scripts، هعمل C# script وأسميه ال health powerup. جوه الباور هسحب السكريبت الجديد وأحطه فيها، أفتحه وأجي أحدد فيه الحاجات اللي أنا محتاجها هنا. أول حاجة أحدد مقدار الهيلث أو مقدار ال HP اللي الباور اب دي هتزوده أو اللي الحاجة دي هتزوده، فهخليه enter الهيلث. وعايزها أول لما تصطدم باللاعب تديله ال HP، ممكن أسميه دوت HP الهيد بوينت، وب on trigger enter لأن احنا مخلين الكولايدر اللي عليها is trigger. on trigger enter هغير اسم المتغير، بدل collision هخليه other، وأقول له if other game object tag، لو التاج بتاع الحاجة اللي احنا اصطدمنا بيها بيساوي player، معناه اللي احنا اصطدمنا ببلاير. عايزك تروح للأوتر وتدور على component جواه get component، الكومبوننت دوت اسمه player health، وعايزك تزود لي ال HP اللي جوه player health. لو دوسنا على player health هنلاحظ ان احنا عندنا ال HP private، واحنا عاملين ميثود معينة علشان تقلل ال HP، فاحنا محتاجين نعمل نفس الميثود بس تزود ال HP مش تقلل ال HP. هعمل public void increase HP، وهديله برضه متغير واسميه الاماونت اللي احنا هنزود بيه ال HP. فاجي اعمل HP زائد الاماونت، هنزوده بمقدار الاماونت، وهنيجي في ال health power up هنادي على الدالة ديت ال increase HP، وتقولي الدالة بتقولي اللي هي عايزة متغير نوع integer واسمه الاماونت. هقولها الاماونت اللي انتي محتاجاه عشان تزودي ال HP هو ال HP المتغير، قيمة المتغير دوت بتاع الباور اب. ده بس اللي احنا محتاجينه علشان ننفذ الفكرة ديت. فالباور اب هنديله ال HP
20 مثلا، ونتأكد ان احنا عاملين للباور اب عاملين له اس تريجر في الكولايدر بتاعه. فنيجي نشغل اللعبة، نختار البلاير، نلاحظ ان ال HP بتاع البلاير 90 هنا. فلما نيجي ندخل في الباور اب هنلاحظ ان ال HP زاد. كل ما ندخل في الباور اب ونطلع هنلاحظ ان ال HP بتاعنا بيزيد. احنا محتاجين نعمل ايه دلوقتي؟ محتاجين ان الباور اب ينزل لتحت بسرعة معينة كل فريم، وكمان عايزينه ان اول لما اللاعب ياخده يختفي او يتدمر. فهنيجي للكود بتاعه، فاحنا محتاجين نعمل private float speed، وده اللي هيحدد سرعة نزول الباور اب لتحت. ففي ال fixed update عايزين نعمل transform translate، عايزينه يعمل new أو عايزينه vector 3 to down، عايزينه ينزل لتحت. وهنمشي هنخليه ينزل لتحت بمنظور العالم، فمضروب في التايم to tilde time مضروب في السبيد بتاع اللاعب، والrelative to space to world، وده اللي بيبقى الافتراضي أصلا، فاحنا مش محتاجين نكتبها، فنقدر نمسح ديت. فاحنا عايزينه ينزل لتحت بسرعة معينة، وبنضربه في التايم to tilde time. دلوقتي عايزين إن بعد ما اللاعب ياخده ندمره نفسه، أو ندمر باور اب، نعمل destroy game object. فالسطر دوت هيخلي الباور اب أو الهيلث باور اب يتدمر، عشان احنا جايبين الجيم اوبجكت بالسمول. هنيجي نشغل لعبة، بس نتأكد ان الباور اب مدينه سرعة. هديله سرعة 3 مثلا، او اديله سرعة 4، واشغل لعبة. هنلاحظ ان البلاير دلوقتي بياخد الباور اب، وان ال HP بتاع البلاير بيزيد.